السلام عليكم، كي دايرين الزوينات ديالي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. وسمحوا لي انني طولت عليكم بزاف، ما بقيتش حطيت لكم حتى شي فيديو. راكم عارفين هاد الوقيته ديال البرد راه صراحه اي واحد اللي كتسولي كيقول لك راني مزوكم، راه ضاربني البرد. صراحه هاد الزكام اللي جا هاد الايامات ماشي عادي. كاع الناس صراحه مرض به، سواء الناس كبار او صغار، كلشي الناس مرض به. وبالحق حتى انا صراحه داز علي انا وليدي الصغير وواحد الاخت ديالي وواحد ولدها، حتى هي خواتاتي حتى هما الكبارات، كلنا داز علينا هاد الفيروس هذا. ما كان حتى شي واحد هاد الفيروس. اللي نطلبوا يا ربي شافينا ويشافي لينا الناس اللي قراب لينا واللي عزاز علينا، وحتى الناس اللي بعاد علينا حتى هما، وجميع الامه الاسلاميه. لان صراحه هاد البرد ماشي طبيعي. انا عن نفسي انا بعدا كنقول لهم هذا البرد ماشي طبيعي، لان باش كتشدك واحد الزكام حاد لدرجه انك كتولي تقولي ياك ما هذه كورونا، هذه واقيلا ماشي زكام عادي، هذه 100% يكون كورونا. انا عن نفسي قلتها لختي، قلت لها هذا ماشي زكام عادي، هذا يستحيل يكون زكام عادي، هذه 100% يكون كورونا. لان واحد الزكام هو ما كيضرك حتى شي حاجه، كتحسي بعظامك ضارينك كلهم، وكتحسي بالحمى وواحد الحراره في الراس، واحد الدران في الراس. يعني راه صراحه انا كنحس بواحد العظيمات ديالي مكسرين بزاف، ولا غورج ديالي كتحرقني بزاف لدرجه تقولي فيها الشوك الله يستر. سما الصراحه دوزنا خدينا الدوايات، وصراحه ما جابت المنفعه. خدينا لي زونتيبيوتيك وداكشي الصراحه الله يعطينا بركتهم الدوايات حتى هما ما ولاو كاع كيقضيو معنا الغرض، غير كنشربوا غير هكذاك. هو في الحقيقه كندورو كما كنقولوا كنرجعوا للاصل. هو غادا نرجعوا كنديروا المواد، هادشي الطبيعي كيعطي النتيجه احسن منه، كيقوي المناعه على هادشي اللي كيكون يعني تاع الدواء او لا. هذا صراحه الله يعطينا بركته صافي هذا البرد، وكنتمناو الشفاء لجميع الامه الاسلاميه باسرها، سواء الناس اللي مرض سواء الناس اللي يلا غادي مرضوا ولا هذا، كنطلبوا لهم الشفاء. يا ربي يجيب الشفاء على يدو يا ربي، ويرفع علينا هذا الوباء. لان هذا الوباء صراحه فرق العائلات وفرق الحباب وفرق الناس لدرجه ان دابا كتقولي من الاحسن نبقى في داري وما نخرجش. يعني لا خرجت راه الا مشيت حتى خرجت بحال هكذا راني كنجيبها غير في راسي، والله العلي العظيم. انا عن نفسي هاد الوصفه هادي خديتها من عند واحد السيده جزاها بالله بالخير. صراحه عطاتني واحد النتيجه، لان صوتي ما كانش بحال هكا وما كنتش صحيحه، كنت كنكحب بزاف، كنت كنسعد بزاف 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 صراحه. واليوم جيت نديرها لهاد الاخت ديالي، اختي اللي كبر مني، جيت نديرها ليها في دارها لان صراحه عطاتني نتيجه مزيانه. واختي باقا مريضه كما كتسمعوا، هي اللي كانت كتكح حدايا دابا. وكما كتشوفوا هاد الوصفه يعني فيها حوايج طبيعيين. هنا كناخذوا الزعتر كما كتشوفوا، الزعتر زوين حتى هو كنقيوه. وهنا كناخذوا فص ديال الثوم كما كتشوفوا هنا، فص ديال الثوم. وكناخذوا نص حامضه كما كتشوفي هنا. وكناخذوا آه البصله حمراء كما كتشوفي هنا، البصله حمراء. وكناخذوا العسل الحر. هاد العسل من الاحسن، انا عن نفسي تاخديه حر اصلي حر من الاحسن. وكناخذوا زيت العود، زيت الزيتون كما كتشوفي. وكناخذوا سكينجبير عرق بحال هكذا، ها هو. هاد المكونات كاملين اللي كتشوفوا كناخذهم كاملين على هاد الشكل. وهاك راكم معنا ما تمشيوش، غادا دابا غادا نوريكم الطريقه كما كتشوفوا. غادا ناخذوا هاد الميكسور بحال هكا على هاد الشكل، وغادا نوضعوا فيه هاد المكونات كامله كما كتشوفوا. غادا نوضعوا هاد المكونات كامله في هاد الميكسور. غادا ناخذوا اولا، غادا تاخذي داك العسل الحر، غادا تذوبيه، ما تديريش بحال هكذا، غادا ندوبوه. غادا ديري جهد معلقه بحال هكذا. وناخذوا 2 معالق كبار ديال زيت العود اي زيت الزيتون كما كتشوفوا هنا، كنديرهم حتى هما. والعسل كما كتشوفيه هنا كناخذوا العسل الحر حتى هو اللي ذوبنا، حتى هو كناخذوه بحال هكذا.
كما كتشوفوا. وكنديروا المكونات كامله في البول اللي غادا نطحنوا فيه. صراحه هاد الوصفه يعني عن تجربه، وصراحه عندها واحد النتيجه. انا كما كنت كنقول لكم راه الصوت ديالي ما كانش بحال هكا، كنت مريضه بزاف وشاده الفراش صراحه، ضيماتي دارني واحد الحاله وخديت الدواء وما دالي حتى شي حاجه. وهاد الوصفه مجربه، وصراحه كنتمناكم تجربوها لان افيكاس عن تجربه، وبارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا. وكما كتشوفوا هنا نديروا البصله بحال هكا، حتى هي كنقطعوها طريفات، حتى هي كنقطعوها على هذا الشكل. كنقطعوها وخذوا البصله الحمراء، وما تاخديش البصله كامله، ديري غير نص بصله، نص بصله، وكتقطع على هذه الطريقه على هذا الشكل. لان من بعد كديريها في الميكسور بحال هكا. وعلاش انا كما قلت لكم هنا غادي تاخدي غير نص بصله، لان كما كتعرفوا البصله ما يمكنش ليها غادا تبقى حتى الغدلين. من الاحسن خدي غير الكونتيتي، يعني الكميه اللي غادا تقدك. وغادا نزيدو هنا درنا فص واحد ديال الثوم كما كتشوفوا. وهنا كنشدوا الحامضه، يعني كنحيدوا لها القشر ديالها نص حامضه. كما كتشوفي من الاحسن خدي الكميه قليله واللي غادا تستعمليه هذاك النهار فقط، من الاحسن. يعني كما كتشوفي ان الحامض والثومه والبصله يعني ما يمكنش لها تبقى في الثلاجه او لا تحتفظي بها، لان اصلا كتولي ميكروب، ما كتبقاش كيولوا فيها الفطريات وداك الشيء، يعني ماشي صالحه باش تخلي هاد المكونات حتى الغدا. من الاحسن تستعمليها في نفس اليوم اللي انت كنشدو هنا الحامضه، كنقطعوا بحال هكا اللب ديال الحامضه كما كتشوفوا. كنشدو غير نص ديال الحامضه وكنديروا لها داك اللب ديالها، كنقردوه على هذا الشكل كما كتشوفوا. انا اليوم جيت نديرها لختي لانها مريضه بزاف وما صحاتش، واخا شربت الدواء وهذا راه كما قلت لكم راه الدواء الله يعطينا بركته حتى هو. وهنا كنشدو سكينجبير عرك بحال هكا، حتى هو كنقيو على هذا الشكل بحال هكا. شتو راه الوصفه راه غزاله وزوينه، وعندك تقولي بانك غادا تشربي غادي يبقى لك هذاك لوغو، ولا بالعكس واحد لوغو فيها مزيان وزوين صراحه. ما كيبقاش لك هذاك الذوق ديال البصله وديال، بالعكس كيولي فيها واحد لوغو زوين. كما كتشوفي المكونات تكرطوا هنا كاملين. كناخذوا هذاك الزعتر حتى هو درنا جاد ديال معلقه كما كتشوفوا. درنا كل شيء على هذا الشكل بحال هكا. كناخذوا الميكسور كما كتشوفي، شفتوا كل شيء تكرد وتحط هنا. ظروف الى ظروف ما ذبحنا الا الظروف، وش بيدينا عشان نعيش، لكن العالم مكسور مره ظروف الى ظروف ما ذبحنا الا الظروف، وش بيدينا عشان نعيش. كما كتشوفوا كيجي الشكل ديال المكونات كيجي على هذا الشكل بحال هكا. وكما قلت لكم انكم ما تزيدوا فيه لا ما لا حتى شي حاجه، غير المكونات فقط. كما كتشوفوا هنا على هذا الشكل كيجي خاتر بحال هكا، وما تزيدي فيه لا ما لا حتى شي حاجه. وكتحطيه في الصفايه ديالك وكتخليه يقطر في الكاس على هذا الشكل بحال هكا. حيت حنا ما ناخذوش هذوك المكونات كامله، غادي ناخذوا غير هذاك الماء اللي غادي ينزل لينا في الكاس لتحت كما كتشوفوا. هذا هو اللي فيه هذوك لي فيتامين كاملين، وهو اللي كيقوي المناعه ديالنا، وحتى كتخلصي من هذاك البرد اللي كيكون عندك في الصدر وحتى في القرجوطه ديالك. من بعد ما شدينا الخليط وطحناه وصفيناه في الصفايه، حصلنا على هذا القوام هذا كما كتشوفوا. هذا الماء هذا من ثم غادي نشدو كاس على هذا الشكل، هذا الكاس هذا
انا غادي نعطيكم القياس ديال الكاس اللي غادي نديرو به. هذا الكاس هذا القياس غادي ندير 2 معالق كبار، 2 معالق كبار. كما كتشوفوا هنا غادي نشدو 2 معالق، ناخذوه لهاد الطريقه هذه، غناخذوا 2 معالق كبار من الخليط، وغادي ناخذوا كاس على قد هذا القد، غادي نديروا 2 كيس معالق كبار في كاس ديال الماء دافي. ملي غادي نديروا نعمروا الكاس ديال الماء دافي ديالنا حتى لهاد البلاصه، غنخليوه حتى نبغيو نتخشوا في الفراش عاد باش نشربوه ونعسو. وهذا الخليط هذا غادي نعطيوه للوليدات الصغار والناس الكبار كاملين، غادي نعطيوهم هذا الخليط هذا يشربوا قبل ما ينعسوا. الناس اللي كيعانيوا من نزلات البرد، صراحه هذا الخليط رائع وانا كننصحكم به، وصراحه يعني عنده نتيجه اللي زوينه بزاف، وانا عن نفسي درته ويعني جاب انا هانتوما كتسمعوني يعني صوتي ما بقى فيه حتى شي حاجه، والابن ديالي كذلك هو مثال، حتى هو ما بقى فيه حتى شي حاجه، واختي الكبيره حتى هي ما بقى فيها حتى شي حاجه، وهاد اختي حتى هي باقي فيها واحد النزلات خفاف، وهي اللي قالت لي جي باش نصايبوه في الدار بحال هكا انا وياك. وجيت عندها ودابا درت لها الوصفه وغادا تشربها ان شاء الله، وكنتمنوا لها الشفاء، وكنتمنوا لجميع المسلمين اللي الناس اللي مرضوا كاملين بالشفاء ان شاء الله. وكما وعدتكم دائما انني كنجيب لكم وصفات اللي يعني وصفات اللي مزيانه ونقدروا نستعملوها مع الناس الكبار، يستعملوها الناس الكبار او الناس الصغار. وحتى هاد الوصفه هذه كما كنقول لكم هي كتقوي المناعه عند الوليدات او لا حتى الناس الكبار. كما كتشوفوا هاد نزله البرد يعني ماشي كافي اننا نبقاو نقتلوا راسنا بالدوايات، راه الدوايات الصراحه راه صعيبه بزاف لدرجه كتقتل لك المناعه بصفه نهائيه. عرفتي شنو؟ تشربي لي زونتيبيوتيك راه صعيبه بزاف، ومن الاحسن تستعينوا بهاد المشروب هذا، صراحه زوين وما غاديش تندموا. وما تنساوش ديروا لايك وديروا ابوني ودعموا الاشتراك ديالكم ان شاء الله باش يوصل هذا الفيديو عند كاع الناس. وما تنساوش هذا الفيديو هذا هاد الوصفه هذه تشاركوها مع الناس اللي كتعرفوا، سواء الناس العائله ديالكم او الحباب ديالكم الاصدقاء، وداك الشيء بارطاجيوها قد ما امكن باش تعمل فائده على الناس كاملين. وما تنساوش ديروا لي ابوني وديروا لي دقوا الجرس ان شاء الله. وكنتمنى ان شاء الله وكنوعدكم انني غنكون عند حسن الظن ديالكم، ودائما غادا نبقى نعطيكم الجديد، ودائما نبقى نعطيكم شي حاجه اللي كتستافدوا منها باش تعمل فائده عند الناس كاملين. وكنشكركم بزاف ومع السلامه.